عسلامة. الفيديو متاع اليوم est une vidéo un peu différente, donc c'est une vidéo favori. عندي برشا ما عملتش une vidéo favori. En fait حاولت باش نعمل une vidéo favori top 5 في لي برودوي اللي انا نحبهم الكل، au lieu que باش نقعد كل شهر نحكي على حاجه ولا باش نحكي عليهم في فيديو طويله على الاخر. دونك قلت نعمل une vidéo top 5. دونك نختار les 5 premiers produits اللي انا يعجبوني في كل catégorie. Voilà, donc les rouges à lèvres par exemple, les nettoyants de la peau, les parfums, bref. Donc la vidéo vous intéresse. Donc أول catégorie باش نبدا بها هي les nettoyants de la peau. Donc الحقيقة أنا عندي plusieurs produits donc اللي نستعملهم للبو نتاعي، que ce soit des huiles ولا معني texture تكون huileuse ولا sous forme de gel ولا de lait ولا اللي هو. Donc aujourd'hui je vais vous en parler. Je vais commencer par vous parler de cette lotion ولا plutôt la eau thermale من عند Aven. هنا donc elle est pour le corps bref. Donc la lotion micellaire من عند Aven. Lotion هذيا elle est juste magnifique، طيارة على الاخر بالرسمي. elle nettoie super bien surtout au niveau des yeux. انا العباد اللي تعرفني donc rarement ما نعمل فون دو تان كاينش في عرس ولا مناسبة ولا حاجة كيما هكاكا، اما la plupart du temps ياسر je me maquille au niveau de mes yeux. ما نعملش حاجة غامقة برشا mais j'adore me maquiller surtout l'eyeliner والماسكارا. donc هذيك روتين نتاع كل يوم معناها نتاعي الروتين نتاع كل يوم. فوالا دونك هذايا لا لوسيون اذا كان تراو مانيش قاعده نستعمل فيها برشا خاطر هذايا اخر حاجه شريتها معني في لي برودوي باش نحكي لكم عليهم اليوم. دونك هذايا سي بور لي بو سونسيبل. الحاجه برك اللي انا نكون مشيتش مع البو نتاعي جو سي با بوركوا وقت اللي نعملها ال نيتوا سوبر بيان لي زيو وكل شيء، ما تعمليش حاجه كبيره اما ما نعرفش علاش عينيا تحمر مش من داخل، يعني مش الممو نتاع العين كيما نقولوا ولا البلاصه البيضاء في العين داخل برا، يعني او نيفو دو لا بو. بورتون هي مكتوب عليها بور لي بو سنسيبل وهذاك علاش انا خديتها خاطر عندي اون بو ياسر ال سيريت رابيدمون وكل شيء كي نعمل دي برودوي دو سو جونر. دونك ما نعرفش علاش اول مره برودوي هذايا دونك يعمل لي حاجه كيما هكا. دايوغ نتوما اذا كان استعملتوها على لوسيون هذايا وعملت لكم لو ميم في قولوا لي، ولا اذا كان ما عملت لكمش قولوا لي زيد ان كومونتير باش نعرف انا ce qui ne va pas. Sinon au niveau de la texture franchement elle est juste taillara, elle est sous forme d'eau, donc c'est une eau déjà. Donc elle nettoie, elle démaquille معناها الوجه معناها eau thermale ou eau micellaire ou en parallèle lotion. Donc voilà. والدبوسه فيها 400 ملل و pour le prix ما الحقيقه ولا نسيت ما نعرفش يظهر لي aux alentours de 30 dinars يظهر لي حاجه كيما هكا خديتها حسيت جو مو رابيل بلو. دونك دوزيام برودوي باش نحكي لكم عليه اليوم في لي نيتويون هي لويل نيتويونت هذايا من عند ايكو فيلاج. دونك الويل هذايا كنت تذكر وقت اللي عملت لا سيري مارياج elle m'a été envoyée وقعدت ان سيغتان مومون نستعمل فيها. دونك لا تيكستور elle est huileuse donc هي زيت معناها sous forme de زيت فوالا. وفيها l'huile d'argan, l'huile de raisin et l'huile d'avocat. الحاجه باهيه فيها اللي هي لي بور تو تيب دو بو دونك اللي معناها ما تقلقش او نيفو دي بو. elle nettoie super bien. دونك دايوغ كي تعملوها تحسوا اللي البو نتاعكم ياسر غيش هكا اون فيتامين وكل شيء. يمكن سي ليفي دو l'huile d'argan, du raisin ou de l'avocat. Voilà donc elle nettoie super alors là super bien بالحق. دونك انا نستعمل منها نحط شويه في هنا في كف يدي و نمسح بها سورتو نيفو دو ميزيو. دونك بدايه بصوابع ياسر نحرك ما تحرقش ما تقلقش كيما قلت لكم في العينين وكل شيء. دونك ومن بعد نغسل بالماء عادي. ساعات كي نبدا عامله برشا مكياج ما تنظفليش برشا او نيفو دي زيو. دونك شنو اللي نعمل ناخذ سوا الافين اللي كنت نحكي لكم عليها لا لوسيون نزيد نعاود نمسح وراها، والا عندي لو شوشو دي ستار دونك الديماكيون تاع بيوديرما. فوالا دونك سينون مي لا بلوبار دو طون الحقيقه ومشيت معايا على الاخر ما نعرفش هكا ما تظهرش استعملتها بريسك الكل. فوالا دونك ياسر تحفونه هذايا بالحق. دونك جو لا ريكوموند. دونك troisième برودوي حكيت لكم عليه قبل اللي هي لو شوشو نتاعي انا هذايا سي لا اود موس ميسيلير
من عند نيوكس هذيا فريمون بالرسمي غاليه شويه اما تستحق سومها. الماكوتي وقتها 60 دينار كان صدقني ربي حاجه كيما هكايا اما فرانشمون الي جوست توب البنات. بالحق انا هذايا الصباح من نجم ساعه المغافريشي الريحه نتاعها ياسر بنينه دايوغ الي او بيتال دو روز. تحسوا ريحه الورد انا شوي با ترو فلورال راهو في العاده اما هي فريمون ياسر ياسر طياره الريحه نتاعها ياسر خفيفه هكا وتري دوس وكل شيء او نيفو دو لا بو تعطيكم ان ايفي وان توشي في وجوهكم ياسر ياسر حنين وكل. دونك بالحق جو لا ريكوموند و elle nettoie super bien. دونك انا اش نعمل نغسل سوا بالويل كيما قلت لكم تاع ايكو فيلاج ولا نمسح بال اون او ميسيلير ولا ان ديماكيون ومن بعد نغسل بها خاطر هي اون فيت هذايا سي با ان ديماكيون راهو معناها كي تقوموا الصباح pour vous rafraîchir la peau. Elle est sous forme de mousse. Donc وريت لكم قبل كان تنخليكم الفيديو en barre d'infos في سيري مارياج والريحه نتاعها واو بالحق ريحتها ياسر ياسر بنينه جو لادور فريمون طياره وفيها 150 ملل وراهي تشد بالحق تشد بالكدا بالكدا خاطر هي كيما قلت لكم التكستور نتاعها موسوز. دونك كي تاخذوا منها شويه وتحطوا في وجوهكم ومن بعد تغسلوا كل شيء déjà il suffit juste معناها انكم تحطوا ترايف elle va vous rafraîchir la peau directement. غاليه شويه كيما قلت لكم mais elle vaut la peine. Quatrième produit في الكاتيجوري nettoyant هو لو جيل نيتوايون هذايا بالرسمي واو لو جيل نيتوايون اكلا دو جور. هو هذايا راه المينياتور معناها هو ما يبداش الكبر نتاعو هكايا نورمالمون يبدا اكبر. هذايا je l'ai reçu d'une amie donc je l'ai reçu وبالرسمي je vous la recommande. حسيت نستحفظ عليه تعرف نستحفظ عليه جيل النيتوايون هذايا بالرسمي خاطر ياسر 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 طياره يغسل على الاخر الوجه ينظف بالكدا بالكدا بالكدا. ترايف التكستور نتاعو ويلوز هكا محلاها على الاخر ريحته زاده ريحته نعش هكا فيها كالقوارص ولا كيفاش. دونك فرانشمون بالحق ياسر طياره. دونك تبلوا وجوهكم بالماء الصباح ولا معناها تبلوا وجوهكم تو سامبلومون بعد معناها بعد الروتين كوا بعد ما تمسحوا ولا حاجه وجوهكم بالديماكيون وكل ومن بعد تاخذوا ترايف وتمسحوا وتحطوا في وجوهكم هكايا او نيفو دو فيزاج ومن بعد تغسلوا. انا نستعملو اونيكمون بور لي زيو دايوغ هذاك علاش قلت لكم نستحفظ عليه على خاطر ينظف مش نورمال. دونك وريحته ياسر ياسر بنينه وكيما قلت لكم il n'irrite pas la peau donc je vous le recommande. هذه ما عندك لا رانس طياره على الاخر. Dernier produit dans cette catégorie اللي هو l'hydra végétal هذايا من عند Yves Rocher. donc dernièrement ريت اللي الباكاجينغ تبدل donc ولا هكا vaporisateur. donc هو c'est un gel nettoyant fraîcheur ياسر il rafraîchit la peau وريحته ياسر بنينه ياسر ياسر بنينه برسمي ياسر طياره. جيل نيتوايون هذايا اون فيت هذايا خديته وقتها نذكر عملناو من عند طفله تخدم معايا كانت تخدم معايا كوا وبرسمي ياسر طحفون ياسر ياسر ينظف مش نورمال. شويه شويه انا شايح لي البو نتاعي وقتها نستعمل فيه ما قلقنيش ما عمليش معناها ما عمليش راني فيه خايب في وجهي من بعد وكل اما الحقيقه شايح لي شويه يعني بعد الصباح كي نستعمله نحس البو نتاعي شاحت معني كي نغسل بيه ولا في الليل كي نغسل بيه وكل ساعات بور مو رافريشير وكل toujours معناها لا تكستور نتاعو اللي هي سو فورم دو جيل مي toujours ان نيتوا معناها ان نيتوا لا بو افيك دو لو. دونك يلزمكم تستعملوا ترايف وتحطوا الماء وتحطوا ترايف منه فوالا. دونك جو فو ريكوموند على الاخر. هذايا وقت انا خديته ب 20 دينار يظهرلي من عندها هي جابتهم وقتها سلعه من فرنسا وتوا اكطوالمون ديرنييرمون مشيت ليف روشي ما نعرفش il coûte dans les 32 يظهرلي دينار حاجه كيما هكايا ما بالحق il est juste efficace. هذايا طياره برشا دونك je vous le recommande. دونك دوزيام كاتيجوري باش نحكيو عليها اليوم هي لي بارفان واللي هي اكثر حاجه انا نحبها ونموت عليها هي لي بارفان. دونك في لي بارفان ما اخترتش دي بارفان معناها بور لو كور اونيكمون. دونك اخترت في الكاتيجوري خلطت شويه دونك ان بارفان بور لا ميزون دي بارفان بور لو كور بريف حاسيلو. دونك اول بارفان باش نحكي لكم عليه وانا نموت عليه ونحبه على الاخر هي chouchou نتاعي actuellement donc mon coup de cœur de l'année اللي هي la nuit de trésor هذايا la nuit trésor من عند Lancôme pardon. donc ياسر
ياسر ريحتها بنينه. فماش مره حسيلو عملت منه البارفان هذايا ما سالونيش ما قالوليش شنو البارفان نتاعك يا بنين حسيلو. وهو سو فورم دو ديامون كيما تراو فيه وكي نزينو على الكوافوز فريمون ياسر المنظر نتاعها مزيانه دبوزه على الاخر. الباكاجينغ ياسر تحفون ياسر مزيانه. الريحه نتاعها معرفش كيفاش نوصفها لكم. هي الريحه اللي ان بو فورت ماهيش ريحه كلي ليجير على الاخر اما ماهيش فلورال وماهيش سيتروني. هي ريحه هكا تجبد اكثر شويه للفلورال يمكن اكثر. حسيت منعرفش نوصف لي بارفان على غالب سامحوني اما الريحه ياسر بنينه. دونك جو فو ريكوموند بالرسمي ياسر طياره البارفان هذا. البارفان باش نحكي لكم عليه اليوم هو وفالي لا محاله اما حبيت نحكي لكم عليه على خاطر ديما نقول باش نحكي عليه باش نعمل فافوري باش نحكي عليه وديما ما نعملش الفافوري وما نحكيش عليه. دونك البارفان هذايا وزاده كيف هو سي ان بارفان ديتي نحسو اكثر من انه يكون ان بارفان ديفير اللي هي لو نتاع داليا نوار هذايا لا ميزون جيفانشي. خساره وفاتلي اما يا ميمتي قداش نحبه قداش بالحق ياسر قداش نحبها والله ياسر. سو بارفان اللي جوست طياره. الريحه نتاعو سيتروني ليجير هكا فيها هكا ان توش صغيره دو فلور هكا ان توش فلورال صغيره على الاخر. حسيلو ان ميلونج ياسر مزيان. وكيف كي نعمل البارفان هذا فماش مره في الصيف ما يسالونيش يقولوا لي يمكن هذا من اكثر لي بارفان اللي واتا البو نتاعي. ماكم تعرفوا اللي ساعات معناها لو بارفان بصفه عامه مش كيما يخرج على البو نتاعي انا مش كيما يخرج عليكم نتوما مش كيما يخرج على عباد اخرين. دونك انا ديجا جو كونساي توجور حتى كي تسمعوا لي بلوغوز لي يوتيوبرز وكل شيء يحكيكم على دي بارفان امشيو سور بلاص امشيو الفتال كيسز امشيو الميراكل شموا البارفان قبل معناها ما تصدموش ديريكتومون وتشريو البارفان خاطر جوست فلان حكيت عليه بالرسمي راهو مش كيما يخرج على البو نتاعك مش كيما بارفان يخرج على البو نتاعي. دونك troisième parfum باش نحكي لكم عليه اليوم هو اللي هي ليراك هذايا لا او سensorielle aux 3 fleurs blanches. Donc elle hydrate super bien la peau 24 heures. Donc ça c'est un parfum pour le corps en revanche معناها ماهوش بارفان اللي تستعملوه جست في رقبتكم وكل. هذا c'est un parfum بعد الدوش tac au lieu d'utiliser un lait pour le corps. Donc il est sous forme d'eau donc sous forme de parfum. الريحه نتاعو قويه شويه اما تشد مش نورمال. والريحه كان هكا vous avez remarqué لان براتيكمون لي بارفان تاعي كلهم فلورال مالغري جو سوي با ترو فلورال ما نعرفش علاش اما هكا فما حاجه تجبدني ديما. هذايا فلورال اما كالفلورال ليجير على الاخر. دونك بالحق الريحه ياسر بنينه ياسر بنينه. اليوم خلبصتها بالله بيزا خلبيزا لي بارفان الكل استعملتهم واو ياسر الريحه نتاعو قويه. انا نحب في الشتاء لي بارفان فور الحقيقه مش برشا مش لي بارفان كلي سون سوبر فور كيما جونغ شانيل 5 وكل ما يعجبونيش اما نحب لي بارفان فور اللي يقعدوا. وهذايا سي ان بارفان اللي تحس كي تنحي حوايجك في الليل ابري اون لونغ جورني كي تنحي حوايجك تشم ريحتك ياسر بنينه معناها يتعمل ان بارفان با فورسيمون يتعمل جوست بعد الدوش اما سي ان بارفان اللي تنجموا تستعملوه بعد الدوش كل يوم. حسيلو ريحته ياسر بنينه. اي وقتها يماكوتي يظهر لي 72 دينار حاجه كيما هكا ولا 74 كان صدقني ربي ما نذكرش خاطر خديته عام ناول. مي سي ان بارفان كو جو فو ريكوموند على الاخر. Donc quatrième parfum, donc ça c'est un parfum un peu différent, c'est un parfum pour la maison, من عند Intemporel. Donc زيدا هذايا ريتوها في الفيديو série mariage. هذايا elle c'est un parfum بالمونوي. دونك للعباد اللي تحب المونوي جونغ كيما في الصيف كل شيء مي هذايا ما نعرفش عليه جو المونوي صافي ترو ايتي. ما البارفان هذا كي نستعمل نحسو ان بارفان نتاع ايفير يعني كي نعملو في الدار سورتو انا عندي ان بلدكان. دونك العباد اللي ما تعرفش بلدكان ساك الفرش اللي بالناموسيه نتاع قبل كيما نقولوا انا نستعملو ياسر نعمل لي بارفان هذوما اللي سو فورم دو فابوريزاتور ياسر نعملهم في الناموسيه نتاع الفرش خاطر تقعد ديما الريحه بنينه وتشد في القميش وكل شيء تقعد ديما خارجه وكل. هذا سان بارفان فور اللي قد ما باش تنقص الريحه نتاعو ديما يقعد ديما الريحه نتاعو خارجه تو سامبلومون. وريحته ياسر بنينه. الريحه نتاعو دايوغ ما فماش كان بارفان هذايا انتمبوريل عندها بليزيور بارفان. هذا يكوت دون لي 35 دينار زاده يظهر لي حاجه كيما هكا
وسي ان بارفان اللي يشد على الاخر كيما قلت لكم يسوفي جوست انكم تعملوا رشات خفاف. انا مغرومه ياسر بلي بارفان بور دو ميزون ونحب لي بوجي وكل اي سورتو نتاع انتمبوريل. بالحق فرحانه على الاخر اللي فما اون مارك كيما انتمبوريل عندها لي بوجي عندها لي بارفان بور لا ميزون سو جونغ معناها دو برودوي. ان برودوي تونيزيان 100% تونيزيان اي سي ان برودوي اللي بالحق معناها كاليتي وصوم وكل شيء. لي بري سون با énormément cher. انا جو بريفير نهاول ما نكذبش عليكم 35 دينار في بيتزا كيما هكايا وتبدا داري ديما فاوحه وكل شيء. بيان سور مش العبد باش يستعمل كل يوم مي هكا ساعات واحد كيعمل غران ميناج في الدار وكل يعمل هكا ضربات في الدار ريحه ياسر بنينه، ولا في المخده نتاعكم في الليل ولا فوق الفراشيه. سورتو على الفراشيه ساعات نعمل فرانشمون في الليل والله والريحه نقوم الصباح ريحه البيت ياسر بنينه تقعد الريحه بنهارين بثلاثه ايام ما تتنحاش. دونك بالحق جو فو ريكوموند. ديرني دونك بارفان في الكاتيجوري بارفان هو البودي سبلاش. هذايا من عند ايكو فيلاج. دونك ايكو فيلاج عندها دي بودي سبلاش بور معناها سي دي بارفان بور لو كور ياسر الريحه نتاعو بنينه. هذايا بالاوركيدي. هذايا زادا يمايتي دونك اوفير في البيريود نتاع سيري مارياج وكل، والريحه ياسر محليها ياسر الي فلورال اما سوبر ليجير ياسر بنينه. معرفش كيفاش نقول لكم، منحبش لي زودور فلورال معناها منحبش لي زودور، منحبش الياسمين هاك القوي، منحبش الفاني والفازات هذوكم. اما هذايا بالاوركيدي ياسر الريحه نتاعها بنينه وتشد مش نورمال زاده في البدن. دايوغ راكم ترى فيها انا مستعملتها راني برشا فيها 100 مليلتر والحقيقه السون نتاعها ما نعرفش قداش. دونك كان تعرفوا قولوا لي اون كومونتير. سينو زاد عجبني الباكاجينغ كل فاز نتاع الكولبيتا اللي عاملينها لهنا وكل شيء ياسر محلاها صافي ياسر فيمينا. دايوغ دونك توا جاي الغيفيون وكل شيء دونك يفو فو دي كادو. بالحق هذايا من لي كادو اللي جو بونس كي ني با شير متصور وزالونتور دو 20 دينار او بلو تار. يعني اكثر حاجه نتصور معناها يمكن يعمل 20,000 مالغري ما نتصورش يوصل 20 دينار. مي فرانشمون ريحته ياسر بنينه وكما قلت لكم سي ان بارفان ياسر هكا دبوزاو الباكاجينغ ياسر مزيان وكل. دونك صافي كادو هكا تحفون وكل بور لو ريفيون ولا لامكم صاحبتكم اختكم حتى بور ان انيفرسير ولا حاجه ياسر مزيان. وبالحق جو كونساي لي برودوي ايكو فيلاج باسكو اوسي سي منتوج 100% تونسي وياسر عندهم دي برودوي طياره على الاخر. لي برودوي نتاعهم لا بلوبار دو طون سون افيكاس. دونك بالحق اذا كان مازلتوا ما جربتوش ان برودوي ايكو فيلاج جو فو ريكوموند بالرسمي انكم تمشيو وتجربوا لي برودوي نتاعهم خاطر لي برودوي نتاعهم ياسر طياره. وكيكا تكونوا ديجا ساهمتوا معناها في انكم شجعتوا منتوج تونسي وكل باش لي جون دوجوردي يزيدوا يقدموا و ils avancent معناها اكريي وكل شيء اكثر دي برودوي. دونك بالحق je vous recommande ce parfum. هذايا il fait partie de mes favoris السنة. Donc passons maintenant au rouge à lèvres. Donc انا عندي 5 rouge à lèvres لهنا دونك باش نحكي لكم عليهم اليوم. باش نحكي لكم على لا تكستور لي كولور على كل شيء un peu de tout. اول حاجه باش نبدا بها هي اللونغ لاستينغ. هذايا من عند فيبو دونك سي لا ريفيرونس لو نيميرو 3. هذه الكولور كل ما نعملها تسالوني عليها. حسيتو باش نعمل لكم ان سواتش نتاع لي برودوي نتاع لي روج ا ليفر. هو هذايا سان روز فوشيا. الريحه اللون نتاعو قعدت في الروايح هنا اللون نتاعو ياسر مزيان. دونك ما عادش كاين دراو فيه بالكدا كيما انا راه فيه ولا لونه ياسر تحفون. سي ان روز روز بونبون حسيلو تحفون حلو على الاخر. هذايا صافي ايتي صافي زاده ايفير خاطر لي كولور هذوما سي اوزي معناها ما كومش مربوطين بطقس معين. لي كولور اوزي ياسر حلوه وكل ما نعملها كما قلت لكم تسالوني عليها. دونك لا دوزيام دونك كولور اللي هي لو نيميرو 2 هذا il est un peu plus foncé. دونك الاخر يجبد اكثر الغوج الكوراي منعرفش مظاهر برشا لهنا في الفيديو. اما هذا بتتر كي نعمل لا ديفيرونس ما بيناتهم تظهر هاي فما اون ديفيرونس ان شاء الله تظهر لكم في الكاميرا. هذا يمشي اكثر غوزي معناها يجبد اكثر للغاز.
فوالا دونك هذايا هو دونك يجبد اكثر للغوز اكثر منعرفش في الكاميرا حسيتهم مش قاعدين ظاهرين والتكستور نتاعهم الي جوست طياره على الاخر تكستور نتاعهم مات سوبر مات بالنسبه للتكستور كيما قلت لكم بالنسبه لل شنو بالنسبه التونيو نتاعو معناها بالحق تحفونه على الاخر تشد بون مش نتاع باش تفطروا وتاكلوا عليها على بلابي ودرا شنو تو في الشتاء معناها اما بالرسمي يشد كونتريرمون لدوتر روج ا ليفر تونيزيان وكل شيء اللي بالحق ولا دي غلوس وكل ما يشدوش في الفم جمله هذايا سان روج ا ليفر اللي مات يشد على الاخر فوالا هذايا التكستور نتاعو تحفونه كما قلت لكم مات وكل شيء ما يوسخش الحوايج دونك في ساعه يشيح زاده دونك دايوغ هاكم تراو في ساعه شيحو في يدي فوالا دونك troisième favori في لي روج ا ليفر اللي هو هذايا من عند لوفلي دونك تكستور ياسر تحفونه الي مات الكولور ياسر خساره هذا الشيح لي خاطر فيلي براتيكمون هي الكولور الوحيده اللي انا نستعمل فيها توا ولا ما نعرفش في يدي يظهر لي ما ظهرش اما هي لا كولور من لي كولور اللي انا اكثر كولور توا اكطوالمون نستعمل فيها بالحق كولور هذه ياسر نحبها تظهر لي هكا كلاس وهكا دوس على الاخر الكولور وكل ماهيش ظاهره ما تظهرش برشا سورتو لون فمي انا فاتح دونك جيت قد يعني تجي هي والكولور نتاع فمي بريسك ايدنتيك وكل دونك تحفونه على الاخر الانكونفينيون الوحيد اللي التونيو نتاعهم خساره لي روج ا ليفر هذوما بالحق كاتاستروفيك تونيو ما يشدوش جمله الوغ لا سورتو باش نحكي لكم على هذا اللي توا عملته هذايا سي لو نيميرو يا ربي 4 سي لو نيميرو 4 نورمالمون اي هاي فوالا هذايا سي لو نيميرو 4 خساره لي روج ا ليفر لوفلي هذوما ما يشدوش المات لاستينغ خساره دونك توا باش نحكي لكم على هذايا لو نيميرو 9 هذايا نورمالمون فوالا ليكسترا لاستينغ هذوما نتاع لوفلي هذا اللي عملته توا كيما تراو فيه دونك اللون ياسر مزيان ياسر تحفون صافي ترو شتاء زاده سي اون كولور اوزي مش البنات الكل تحبوا لي كولور الغامقين سورتو سيل كي اون لا بو ان بو فونسي ديما تحبوا تستعملوا حاجه كلير ولا على الغوز ولا حاجه كيما هكاكا هذا سي اون كولور اللي كيما قلت لكم اوزي دونك مش الناس الكل تحب لي كولور هذوما ولا ال اوز لو بورتي مي التكستور نتاعو تحفونه مات على الاخر اما لا تونيو نول بالحق سورتو كي تاكلوا حاجه لبرا وكل لازمكم تعملوا روتوش فيت في على خاطر علاش كي تاكلوا شي يعمل لكم يقعد الكونتور هذايا والوسطاني كله يتفسخ دونك هذا اللي لاحظته في لي روج ا ليفر نتاع لوفلي هذوما لونغ لاستينغ ما نعرفش علاش بالحق ما نعرفش علاش خساره على الاخر زاده مي سينو الكولور تحفونه على الاخر انا نحب سورتو مع الموتارد ومع الجري وكل شيء الكولور هذه نحسها تخرج على الاخر دونك فوالا دونك لو كاتريام اكسترا لاستينغ نتاع لوفلي هذوما هذايا هو لو روج هذايا زاد ريتوني عملته في الفيديو حنا وقتها في سيري مارياج من لي كولور اللي نموت عليهم على الاخر سي ان روج سي ان روج سوا الروج يتعمل في الصيف سوا في الربيع سوا في الشتاء الكولور هذايا ياسر تحفون سي ان روج فيف وياسر يواتي العباد اللي بالحق البوم تاعهم بيضا كيما البوم تاعي بالرسمي نحسو ياسر يواتيني كي نعملو ما نعرفش علاش مالغري لي هو شعشوعي على الاخر اما نحبها الكولور على الاخر بيان سور راني با اوزي ديما خاطر كيما قلت لكم شويه الكولور اللي ان بو معناها شعشوعي ولا كيفاه اما ياسر حلوه ياسر مزيانه معرفش كنت راو فيها كيما انا راه فيها اما ياسر تحفونه سورتو كيما مع الموتارد زاده ولا مع الجري ولا مع النوار وتوا جاي بيانتو دونك سان فالونتان donc si vous cherchez une couleur rouge au niveau des rouges à lèvres voilà un rouge بالحق je vous le recommande على الاخر خاطر ياسر اللون نتاعو تحفون وتكستور ياسر طياره اما il faut pas oser donc
le garder نهار كامل من غير ما تخرجوه معاكم خاطر لازمكم غوتوش tout au long de la journée. Donc voilà, هذوما هما لي 5 حكيتلكم عليهم في لي روج à lèvres. توا نمشيو les laits pour le corps. Donc pour les laits pour le corps انا البنات نحكي لكم نعطيكم فكره على روحي. انا لي laits pour le corps راهم ضروريات بالحق. نجم نستغنى على لي بارفان اما لي laits pour le corps لا. علاش؟ على خاطر نحسهم زاده اقل مضره للبو. لي laits pour le corps ça hydrate ça اول حاجه ça nourrit والريحه نتاعهم ياسر بنينه. كي تستعملوا ان لي بور لو كور البو نتاعكم تقعد ديما تريه معناها ديما اون بو بيبي ديما بارفومي. في عوض انكم تستعملوا ان بارفان. البارفان سورتو للعباد اللي كي اون كولور ان بو فونسي كو لا ميenne au niveau de votre cou. Donc c'est tout à fait normal, c'est de l'alcool في les parfums. Donc automatiquement برشا عباد كي سوفر بالرسمي من انهم عندهم الرقبه نتاعهم سمره شويه. دونك تزيد تكحال ولا كيفاش سورتو او نيفو دو سيت بارتي لهنا تكحال على الاخر. دونك اذا كان نتوما دايوغ معناها ملي نحكي عليهم دونك تنجموا تخليو لي ان كومونتير en dessous de cette vidéo. Et franchement, donc, je vous recommande انكم تعملوا les laits pour le corps, c'est beaucoup mieux, c'est beaucoup plus pratique. وريحه تقعدكم على الاخر. Donc au lieu d'utiliser un parfum مشيو اعملوا un lait pour le corps. D'ailleurs c'est très pratique انكم ديما يبدا فوقكم تحطوا في يديكم في رقبتكم بعد الدوش في الدار معناها في بدنكم وكل وديما بدنكم يبدا بارفومي وكل. دونك اليوم باش نحكي لكم على 5 بالحق لي pour le corps que j'adore. Donc اول لي pour le corps باش نحكي لكم عليه هو le lait pour le corps هذايا من عند غوتشي قلتي. دونك سي غوتشي بروميير. هو الله غالب نهارين هذم ايات لعب لي بالدبوزه دونك تنقبت لي من هوني ولا تتخرج ومستحفظه عليه فيه 100 ملل. هذا il m'a été offert par ma belle-sœur. donc مريوه si tu passes par là ربي فضلك ميرسي بيزو عم بزينك وربي خليك ليا. فوالا دونك الريحه ياسر كلاس ياسر الريحه بنينه مع الاخر ما نجمش نوصفها لكم. سي اون اودور تري هكا دوس وكل والتكستور ياسر تحفونه نتاع سو لي بالرسمي وياسر بدنكم يقعد بارفومي. انا هذايا سي ان بارفان سي بلوتو ان لي كو جوتيليز بور لي مان اي بور مون كو كي نبدا في الشارع. دونك خرج ديما دبوزه فوقي وديما نعمل في رقبتي لهنا. بيان سور كي نبدا مانيش عامله ان بارفان بور نو با ميلونجي لي غو معناها ولي زودور وكل شيء. Voilà, donc بالحق ce body lotion je vous le recommande fortement. ياسر الريحه نتاعو كيما قلت لكم بنينه ميمتي ياسر بنينه بالرسمي ياسر طياره ياسر. Donc le deuxième c'est un après soleil, c'est pas vraiment un lait mais c'est un lait fraîcheur après soleil من عند نوكس. هذايا الريحه نتاعو ياسر طياره زاده كيف هذايا فيه استناو نذكر في حاجه بيساجي كور فوالا. ام حبيت نعرف لو غو خاطر نسيت الريحه نتاعو شويه تلمون تخلطوا عليا توا لي زودور وكل وليت ما عادش نفرق. من ذاكر كي نعملوا في الصيف يجبد شويه للموناي الريحه نتاعو ياسر تحفونه زاده فريمون ياسر طياره. هذايا من عند نوكس انا مستحفظه عليه براتيكمون مستعملتو الجمله هذايا مستعملتو يمكن مره ولا مرتين و c'était pas donné وقتها 36 دينار 700 voilà 36 دينار وسبعة خديتهم من الفارماسي. c'est pour le visage et le corps. donc هذا c'est plutôt un lait d'été. donc تستعملوه pour vous rafraîchir la peau. donc للعباد qui ont la peau claire ولا حتى للناس اللي تمشي للبحر تتبرنزع على الاخر تولي بدنيتها معناها تقلق فيها وتحرق وكل شيء سورتو au niveau de vos épaules. donc تنجموا تشريو هذايا من عند نوكس في الصيف وتستعملوه بعد بيان سور لو كو دو سوليل كي تروحوا لدياركم الكل تستعملوه بعد الدوش. ياسر الريحه نتاعو بنينه يخليكم البدن بارفومي ويفرهد على الاخر فك الحريق يطيب معني يبرد فوالا البلاصه اللي طايبه فوالا. دونك جو فو ريكوموند. This one بالرسمي مهبلني على الاخر سورتو في الصيف surtout au niveau de vos décolletés. je vous le recommande اذا كان تلبسوا برشا عريض في الصيف كل شيء والا تلبسوا قصير ولا حاجه ياسر طياره. علاش؟ على خاطر فيه ان effet de lumière. la texture est pailletée donc فيه دي بايات ما نعرفش كان باش نجم باش تظهر لكم ولا توا فيه دي بايات
وهو sous forme de gel. Donc j'وريكم texture شويه ان شاء الله تظهر لكم يا ربي، ان شاء الله لي بايات يظهروا لكم. D'ailleurs كيما تراو dès que تحطوه la peau l'absorbe directement. مش تظهر لكم برشا على محاله خساره، اما عش زاد صفيبعي peut-être تظهر ولا انا هكا مني راه في شيء لا محاله. مي بون الريحه ياسر بنينه، الريحه اللي ان بو فورت عكس البارفان كومبليتمون. يمكن لو لي بور لو كور وشويه الانكونفينيون تاعو انه الكوليزي، دونك فيه اكثر الكول. هذايا يمكن نتاع فازه مش نتاع ديما تستعملوه سورتو بور لي باييت وكل شيء. ياسر ريحته ياسر بنينه، لا ميم اودور كو لو بارفان، اما نحسو اكثر الكوليزي ديريكتومون مع دوب ما تعملوا الكونتاكت مع البو كان ريحه الكول تشموها من بعد في ساعه ديسباريس. دونك جو فو ريكوموند زيد بالحق ياسر الريحه نتاعو بنينه والبو تقعد بارفومي. وكيما قلت لكم اذا كان تلبسوا برشا عاريه في الصيف ولا الديكولتي سورتو او نيفو دو فو زيبول ولا في ساقيكم، سورتو العباد اللي تبدا عندها المش في ساقيها ولا لهنا في لي زيبول وكل، ولا عندكم عرس ولا فازه بالرسمي ياسر تحفون لو لي هذايا. وكيما قلت لكم التكستور اللي سوبر هيدراتونت هكا تكستور كيما جيل ولا كيفاش. دونك ياسر تحفون هذا. لو كاتريام لي كو انا نحبو على الاخر هو لو بوتي باتر هذايا من عند ايكو فيلاج. ديجا زاد حكيت لكم عليه وريتلكم مره في فيديو في سيري مارياج، نحط لكم لي فيديو كل اون بار دانفو. دونك سي ان بور سي ا باز دو بور دو كاريتي. الريحه نتاعو ياسر تحفونه. تكستور هذايا نستعملو برشا توا اكطوالمون، دونك توا نستعمل فيه على الاخر بعد الدوش، نحسو ياسر هيدراتون للبو. تكستور نتاعو كاينه ياغورت ولا كيفاش، ياسر تحفونه بالحق. والريحه نتاعو ياسر بنينه على الاخر، والي دغات ترتب البو مش نورمال بالرسمي. جو فو ريكوموند ياسر. لا تكستور elle est super lissante بالحق، elle donne un aspect lisse للبو على الاخر. دونك هذايا جو فو ريكوموند. بالحقيقه ما نعرفش الصوم نتاعو، كان انا لقيت لاسوام تاع نحطهم لكم اون بار دانفو. سينون تنجموا vous accéder au site وكل نتاع ايكو فيلاج، عندهم ان سيت que je vous mettrai en barre d'infos. تنجموا تدخلوا تشوفوا لي برودوي و je vous le recommande. هو il est à base de beurre de karité, huile d'argan et huile de noix de coco. dernier produit باش نحكي لكم عليه اليوم في الفيديو هذايا هو لو لي بور لو كور مع عند اليان هذايا de la maison Thierry Mugler. دونك للعباد اللي ما تعرفش c'est la maison Thierry Mugler فيها des parfums qui sont un peu forts, plutôt qui sont assez forts. Donc هذايا malgré le parfum نتاعو super fort هو comme étant un lait ماهوش قوي حتى تعرف الريحه نتاعو بنينه على الاخر. اليوم صدقوني عملت بيزا كبيره في لي بور لو كور وفي لي بارفان. حسيلو نحكي لكمش قداش من ريحتي كيفاش تا، اما الريحه ياسر بنينه والي سوبر ليجير عكس البارفان كومبليتمون. اما هذايا اون ريفانش التوني نتاعو ماهيش كبيره برشا، دونك او بو دو 2-3 زور لازمكم تعملوه. والتكستور ياسر حنينه، التكستور نتاعو ياسر تحفونه. فوال ديكلا راديانت بودي لوشن. دونك ياسر الريحه نتاعو بنينه، فيها 100 ملل. هذايا ما يتي اوفير وقت البيريود العرس نتاعي. دونك افيك لو بارفان الين. الين العباد اللي ما تعرفيش سي ان بارفان كي ان بو فور، واش ناس الكل معناها تحبو الكل. مي لو لي كيما قلت لكم الريحه نتاعو لي سوبر ليجير وياسر بنينه. فوالا دونك جو فو ريكوموند زيد بالحق من لي بارفان اللي انا نحبهم على الاخر. الحاجه بركه اللي انا ما نحبهاش وعلاش خليته الاخراني على خاطر ما يشدش برشا معناها او نيفو دو لا بو، وانا نحب كي نعمل ان لي بور لو كور نبدا بدني بارفومي. دونك انا دايوغ نستعملهم خاطر بور رامبلاسي ان بارفان، دونك اوتوماتيكمون نحب بدني ديما يبدا بارفومي. اي فوالا هذه كانت الفيديو نتاع اليوم. ان شاء الله لو كونسيبت عجبكم، ان شاء الله لو تيب دو فيديو زيد عجبكم. Donc n'hésitez pas à me recommander d'autres vidéos en commentaire. كما قلت لكم عندي مده، دونك اليوم رجعت المده هذه رجعت معناها بقوه كما نقولوا. دونك j'aimerais bien نعمل لكم des vidéos qui sont pas inutiles. حاجه حبيت نحلها زيد ان بيتيت بارونتيز
au niveau de la dernière vidéo. Voilà, quelques-unes d'entre vous donc ما عجبتكمش الفيديو قلتوا لي مش une vidéo بعد رجعه طويله وكل نعرف mais j'ai essayé والله de faire بالحق d'être brève على الاخر في الفيديو هذيك و d'être très simple. ما حبيتش نعمل لكم حاجات معناها تقولوا لي ça ne fait pas partie de moi. حبيت نعطيكم la routine quotidienne معناها اللي انا نعملها كي نقعد باش نرتاح في الدار خاطر النهار لف معناها ويتعدى في ساعه donc voilà je voulais juste ouvrir cette petite parenthèse. Sinon, n'hésitez pas à me recommander d'autres vidéos, cela me fera énormément plaisir. N'hésitez pas à me suivre sur les réseaux sociaux. Snapchat, je très très bientôt. Donc Instagram, c'est des applications mobiles à la râle, donc j'ai pas les moyens actuellement. وراني كما شريتش تليفون زاده علاش على خاطر راني نحبش نغلط غلطه مره اخرى دونك نحب نشري تليفون اون فوا بور تو دونك نحب ناخذ جاتون لا بون اوكازيون. انا من العباد اللي ديما كي نشري حاجه نندم من بعد ديريكتومون دونك هذاك علاش راني ما خديتش تليفون خاطر نستنى في التليفون معناها اللي استنى فيا هو زاده معناها تو سامبلومون. فوالا دونك اذا كان الفيديو هذا عجبتكم ما تنساوش تعملوا لي لايك تحت الفيديو. انا نبوسكم برشا نقول لكم ا تري تري بيانتو في فيديو جديده. بيزو باي باي.